آه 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سبحان الله كريم يا مولا درس والكر والكنو بل واستغفر الله سبحان الله كريم يا مولا درس والكر والكنو بل واستغفر الله أنتو يا الله تزاج يا نبي يا زيني يتنبيت درس ويوت بايني الله عندبت يستيل أدرس لوقني عيتك من ما يربان ولا بلوت ويني أوي الدنيا ما تشم والتات مونا يا نفسي الزنقال لسقاسي الدلال